هذه بقوله ديالي فيها الرجله وفيها اللوبيا خضراء كما شفتوا معايا. ان شاء الله غادي نقلي معها شوية الحوت، وهذا هو غدانا. درت معاها بطاطا ديك الصغيرة، اللوبيا خضراء والدنجان والرجله. صراحة كيجيو مزيونين غزلان والله الا كنخلطهم. بعض المرات كنضيف عليهم حتى ال courgette، وكنفورهم هيدا مع شوية د الثومه مع شوية د القزبر، اي صافي. وملي يعني كيفوروا ديك الساعة كنحيدهم، كنقطرهم من ديك الماء اللي فيهم. راه كلشي كيعرف يعدل البقوله من طبيعة الحال. ومن بعد كنشحرهم في الطاجين ومع الثومه والربيع عاوتاني شوية القزبر، شوية الثومه وزيت العود والكمون والبابريكا، شوية ديال الزهر صافي ومليحه. كيجيو غزلان اخوتي الصراحة. هادشي اللي كاين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما كتشوفوا معايا هذا البطبوط، صباح الخير عليكم، صباح النور، صباح السعادة السرور. ايوا هنا درت واحد البطبوط بالبصله كيجي غزال البنات، فطرنا به انا الزوج ديالي الكريم وصافي. ومن بعد سافرنا يا الحبيبة، غادي نسافروا غنمشي لمدينة تارودانت باش ندوزو العيد مع عجوزتي ان شاء الله مع عائلة راجلي. وهذا مكان، وبقى معايا في هذا الفيديو. شوفوا تبارك الله كيجي غزال هذا البطبوط البنات. راني سبق لي عندي في القناة، سبق لي درتو معاكم شحال هادي، ودابا كنتمنى ان ينال الاعجاب ديالكم. ايوا غنديرو مع شي براد داتاي وشوية ديال التميرات والكسارات وغنفطروا طيوار على حقه وطريقه قد. المهم كنتمنى انكم تقبلوا عليا بهذا الفيديو هذا. وكنت مسافرة وزربانه وداك الشيء، يعني ما حطيتش معاكم، اللي باقي ما دخلت عنده يسمح لي، غندخل عندكم كامل ان شاء الله. وهذا هو البراد ديال اتاي ان شاء الله تعالى اللي غادي نشربوه. هذا البطبوط والبصله كيجي على الطريقة كيدار من الفوق، الصراحة غزال البطبوط السرغيني كيجي غزال. ايوا هادو شوية المكسرات، شوية التميرات، كاين الفرماج، كاين حتى انا والزوج ديالي شوية ال confiture املو. هادو حليوات، هادو كعكات ديال اختي ناديه الله يحفظها ليا، والحلوه هذيك ديال الشامه اللي صاوبت معاكم في العيد. هادشي اللي كاين، وتحياتي لكم كاملين، وكنتمنى التوفيق للجميع. وتحياتي سفينة السي العروسي من هنا حتى لبلجيكا، واختي نادين، اختي ناجيه، والجميع، اختي ناديه جوهره، وكل هذا الزوج ديالي كيكباتي الله يحفظه وينجيه يا ربي. وتحياتي لجميع رجال الامن، تحية كبيرة كبيرة. هادشي اللي كاين. ف كنقول لكم تفضلوا معايا، تفطروا، اهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم، تشربوا معايا كاساتي. ايوا هادشي اللي كاين. اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ وتحية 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 للسي العروسي والسي العروسي، اختي العبديه، اختي العبديه الغزالة تبارك الله عليها، الله يحفظك وينجيك اختي العبديه. واللي نسيت اسمه يسمح ليا، سمحوا لي بزاف. هادشي اللي كاين. وهذا واحد المنظر من مدينة الشمال، بلادي الحبيبة غزاله. هاد الموطع كيقولوا له بوجميل، جنب جهة الفنيدق. صورت لي مرات خويا الله يحفظها، صيفطاتو لي هاد الفيديو، وضيفت على هذاك الفيديو الاخر باش جمعت الفيديو باش يكون عندي واحد الفيديو متنوع، لحقاش باقا ان شاء الله غادي ندير لكم فلوغات ان شاء الله في مدينة تارودانت ان شاء الله غادي تشوفوها. راه سباق اللي ودرت لكم فيها جولة هذيك المرة اللي كنت جيت عاوتاني انا والزوج ديالي. وهذا الشيء اللي كاين، فبقاو معايا. فشكرا لكم كاملين، وتحياتي للجميع، تحياتي لسفينات مدينة العروسي او جيش العروسي. هادشي اللي كاين، وسمتعوا ليا بالعيد ديالكم، وعيدكم مبارك سعيد ان شاء الله، تدوزوه بالصحة والعافية. هذا مكان، وتهلاو في بعضياتكم، وصلوا الرحم ديالكم، مشيو وتمتعوا بالطبيعة وتمتعوا بالمناظر الخلابه اللي كاينه. هادشي اللي كاين. ما تنساونيش من لايك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. شوفوا تبارك الله هاد الماء غزال. وهذه في المحطة، محطة الاستراحة، نزلنا باش نتعشاو هنايا في هاد واحد المطعم كاين هنايا. هادشي اللي كاين البنات، وصلنا حتى ل5 الصباح من مدينة تارودانت. bye bye، مع السلامة في فيديو آخر إن شاء الله تعالى.